سيداتي وسادتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تعيش العلاقات المغربية الأردنية هذا اليوم حدثا مشهودا يشكل منعطفا تاريخيا في مسار الروابط القائمة بين المملكتين المغربية والأردنية، من خلال زيارة رسمية التي بدأها اليوم للمغرب صاحب الجلالة الهاشمية الملك عبد الله الثاني بن الحسين، ملك المملكة الأردنية الهاشمية، بدعوة كريمة من جلالة الملك محمد السادس نصره الله. مراد راه هو الوسطاني، شتي راه ما بين ما بين. اه، هو جاي، هو جاي. ها هو جاي. تشيروا ليه. ماشي هذه ديال الوسط، مرسيدس قديمه، شتي. هذه اللي فيها matricule في الحمراء. ها ها هو هو. المغرب ما كيديرش هو المغرب. ها هو كيشير، شتيوه راه. Oui، شو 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 شو، مريضه يديه. عليه الله. Oui. La carte nationale. حط la carte nationale.